السلام عليكم متتبعات عالم ليلى للخياطة، نتمنى تكونوا على خير وبخير وما نقصكم حتى شي خير. وهذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال، فيديو رائع. هذا الفيديو هذا خاص بالتكشيطه اللي هي التكشيطه الرائعة، التكشيطه المغربية الاصيلة والقفطان المغربي الاصيل. موديلات جديدة، موديلات حصرية ومتنوعة، انا متاكدة غادي يعجبوكم. غير ما تخرجوش من الفيديو، بقاو مع الفيديو حتى الاخر، لحقاش كاينين موديلات اللي هما في وسط الفيديو وفي الاخر تاع الفيديو، يعني موديلات زوينين كنتمنى انهم يعجبوكم كيف ما عجبوني. ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم، ما تنساونيش باللايكات ديالكم والاشتراكات وتفعيل الجرس. مرحبا بالناس اللي طافوا معنا جداد، مرحبا بكم والف مرحبا. نهار بعد نهار كيتزادوا اشتراكات، شكرا لكم وشكرا للثقة ديالكم فيا. يعني مادام انا اشتراكات كيتزادوا والا راني غاده في الطريق الصحيح. شكرا لكم. هادشي اللي كاين، واخا اشتراكات كيتزادوا قلال ولكن الحمد لله وشكر لله على هادشي هذا. العائلة ديالنا صغيرة وغادا وكتكبر، حنا مع بعضياتنا غادي نكبروا هاد القناة. وهاد القناة هادي ماشي ديالي بوحديتي، القناة ديالكم حتى نتوما. فقط انا كنتمنى ان الفيديو والموديلات يكونوا كيعجبوكم ونكون كنجيب لكم شي حاجة اللي هي غادي تنال الاعجاب ديالكم. الموديلات كيف ما كتشوفوا التكاشط والقفطان، كيف ما كتشوفوا القفطان المغربي، يعني كاين اللي عادي كاين اللي مطروز، كل موديل وشنو. شوفوا لي هاد القفيطين هذا كيفاش داير، غزال تيحمق، عين عقده ومطروز، يعني موديل راقي ولون حتى هو غزال. وكاين عاوتاني هاد اللون هذا اللي هو اللون الاحمر، يعني ومطروز حتى هو مطروز بالطرز الرباطي، مخدوم في الكمام ونص طوق. كما كتشوفوا شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين، موديل زوين، الفصاله évasée. عندنا عاوتاني هاد القفطان اللون الازرق حتى هو مخدوم نص طوق، شوفوا على خدمة كيفاش متقونه، الكميمات حتى هما الخدمة اللي كتكون في نص طوق هي اللي في الكمام. شوفوا الدورة ديال العنق. سمحوا لي لحقاش كندير الراية نتاع البلاد، ضروري انها تكون. راه قلت لكم المشكل اللي وقع في هاد الايام هذه على حساب التعاليق اللي جاوني، هادشي باش نعرفوا على ان القفطان يقدروا يحيدوا الصوت ديالي، ولكن ما عندهمش كيفاش يديروا يحيدوا الراية المغربية لحقاش كاينه وسط الفيديو. هادشي اللي كاين، هادشي علاش كنحاول انني الراية المغربية دائما تكون، يعني العالم المغربي دائما يكون حاضر وسط الفيديو، يعني ما كنبغيش نحطها في الجنب تقدر تقطع اولا الفوق اولا لتحت. هادشي علاش كنحطها دائما هنايا كيف ما قلت لكم وسط الفيديو، باش تبان ان الصناعة راها مغربية 100% والخياطه مغربية 100%. يعني اي حاجة كنجيبها والا ما كنهزها لحد، ما تنسرقها لحد، فقط كنجيب شي حاجة اللي هي نتاع المغرب الحبيب، نتاع بلادنا العزيز. هادشي اللي كاين البنات، لهذا عاونوني باش الموديلات ديالنا يوصلوا لسميتو الناس، نعرفوا على الصناعة ديال بنات، على الصناعة ديال بلادنا. يعني بغيت صراحة، بغيت الصناعة ديال بلادي توصل اكثر واكثر. الحمد لله غادي كيف ما قلت في الطريق الصحيح، ولكن باغا انها توصل اكثر. هذا الموديل هذا كيف ما شفتوا ما كنتش هضرت عليه في الاول، هو الموديل الاخر اللي دازو في الاول تاع الفيديو، لان كنت كنرحب بكم. هادشي اللي كاين، تستاهلوا كل خير. المهم هاد التكشيطه هذه كيف ما كتشوفوا، شوفوا الظهر كيفاش مخدوم، وشوفوا كيفاش مخدومة بالصم. صراحة الموديل هذا الصراحة عجبني بزاف بزاف، هو الموديل اللي تابعه موديل راقي غزال تيحمق. هو التكشيطه كلها منبته ومخدومه بالصم وعين وعقده حتى لتحت. يعني شنو نقول لكم، هاد التكشيطه هذه صراحة عجبتني بزاف. وحتى هذه صراحة تقريبا راه نفسهم، هي الاخرى في لون وهذه في لون، يعني هذه في ال noir عاوتاني، ال noir لون اسود مخدوم بالصم ومنبت. عاد الاكسسوارات اللي كيجيو معاها، وكتجي شي حاجة اللي هي رقيقه. خلاص المضمه المغربية الاصيلة كيف ما كتشوفوا، ضروري تكون المضمه حاضره في القفطان والتكشيطه، بالاخص التكشيطه المغربية ضروري من المضمه. شوف الجلسة كيفاش كتجي وفي الوقفة كيفاش كتجي، يعني هنا النخوه المغربية، التكشيطه المغربية، القفطان المغربي، يعني قفطان بلادي والاصاله والمعاصرة، يعني الجديد دائما الفن. يعني حنا عندنا الذوق، عندنا الفن في الخياطة، يعني شي حاجة اللي هي يعني ملموسة، يعني كتلمسها ماشي غير كتخدمها اولا كتحطها. هادشي اللي كاين. وشوفوا لي عاوتاني هنايا هاد التكشيطه هذه الصراحة حتى هي غزاله. شوفوا الثوب نازل، الثوب خفيف، حتى هي بالمضمه ديالها بكلشي، ثوب غزال وراقي. شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل هذا ديال الثليجه كيف ما كتشوفوا، فيه هاد اللوينات هادو. صراحة اللوينات جايين مع هاد اللون، مع هذا بحال bleu marine، وداخلين فيه الالوان بزاف. تكشيطه راقية ورائعة كيف ما كتشوفوا، الثوب حتى هو زوين، موديل جديد. اخر ما كاين. شوفوا لي عاوتاني هنايا هذا الموديل هذا، قفطان غزال بالمجيديل ديالو، الكميمات خفافين، طرز في نص طوق، الفتيحات كاينه في الكمام وكاينه فتحه القدام. هذا الموديل هذا هو تقريبا بحالو بحال الموديل اللي داز، هذا في لون اخر. هذا الموديل هذا مختلفين في الموديل اللي شفتو داز، مختلفين فقط في الالوان. الاخر كان في الزرق مغلوق، غادي ال bleu، يعني ال bleu marine، وهذا في هذا اللون، هذا الموف. كاين عاوتاني هذا في هذا الاخضر، ثوب ثليجه. عندنا عاوتاني هذا القفيطين هذا كما كتشوفوا، هذا فيه عده الوان، موديل واحد ولكن فيه الوان مختلفة، ولكن الالوان اللي فيه زوينين صراحة. الفصاله كيف ما كتشوفوا البنات، الفصاله الكميمات، هاد الفصاله راه ولات ديال الكمام، فصاله بحال كتجي مخزنيه، كيجيو الكمام واسعين. عندنا عاوتاني هاد الموديل هذا، هاد اللوين، هاد اللون هذا عنده العشاق ديالو. حتى هاد اللون هذا، هاد الثوب هذا عندنا فيه عده الوان كيف ما كتشوفوا. المهم البنات الموديلات كلهم زوينين صراحة وراقيين كيف ما قلت لكم. حتى هذا نفس الموديل اللي داز قبيلات، غير هذا في هذا اللون الازرق. الا لاحظتوا هذا الموديل هذا راه دوزت لكم فيه جوج، هذا هو الثالث، نفس الثوب نفس الخدمة نفس الالوان نفس الموديل، يعني يا ربي غير الالوان اللي مختلفين. كاين الموف، كاين هذا الازرق، وكاين كيف ما قلت ال bleu marine. شوفوا لي هاد التكشيطه هذه في هذا الاخضر، صراحة هذا اخضر غزال تيحمق، الخدمة ديالو خدمة راقية وزوينه، حتى الثوب جاي نازل وجاي زوين. نتمنى يعجبكم، لحقاش انا صراحة عجبوني هاد الموديلات هادو اللي جبت لكم، صراحة كاملين موديلات راقيين، موديلات زوينين، كل فصاله وكيفاش دايرة، كل شكل وكيفاش داير، موديل ما تيشبه الموديل، كل موديل وكيفاش عامل، يعني كيفاش مخدوم. كنحاول انني اكثر من 20 موديل كنجيب لكم في كل فيديو، يعني فما يزيد فوق 20 موديل. هادشي اللي كاين البنات، الفيديو على وشك انه ينتهي، ما بقاش فيه بزاف. نتمنى يكون عجبكم. كيف ما قلت ما تنسونيش اللايكات البنات، ال like الله يرضي عليكم باش الفيديو انه يطلع، والاشتراكات اللي مازال ما شاركش في القناة، ولا ما عجبتكم شي حاجة خليوا لي تعليق فضلا وليس امرا. ولكن اللايكات ديالكم كتهمني، المشاهدات ديالكم كتعجبني، والاراء ديالكم كذلك الاراء كتهمني، يعني كندير بالنصائح ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف. ومرة اخرى مرحبا بالناس اللي تضافوا معنا جداد، ومرحبا حتى بالقدام، راه قناتكم هذه ماشي قناتي. هادشي اللي كاين البنات، الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.